هو اللي احنا اللي كان العقلية هذه اللي تحطوا فينا pression على المولديه نهار كل. لا لا، عليه بكش معناها في ال contrat. لا، دقيقه، خليني نفسر لك عاد. يلزم ديما العبد يتعلم التاريخ. اذا كان احنا 10 سنين واحنا نهار كل واحنا ضغط على المولديه، كل ماتش لازم تربح عليه. مش كل ماتش احنا لازم نربح، لازمنا احنا ولا ساعة احنا فريق كبير وفريق عندنا الامكانيات، اما فريق بعقله. مش على خاطر احنا يلزمنا نربحوا وتجينا فريق كيما قسنطينه تنجم تضربنا ب contre-attaque نخسروا بعد. لا لا، faut savoir gérer la saison طويلة و l'équipe قاعدة تشد في روحها، ومش لازم علينا احنا كل مقابله راهو يلزمنا معناها نربحوها. لا لا، faut savoir gérer، وانا en train de gérer معناها les matchs نتاعنا avec beaucoup d'intelligence، وملاعبيتي مازالوا فيهم اللي اول مرة sont en train de découvrir معناها ال compétition l'échelle هذايا، والحمد لله ربي وين احنا تو، نحمدوا ربي ونشكروه.